سلاماً للسلام علي بين قصيدتين، قصيدة كتبت وأخرى مات شاعرها غرامة. لا أعرف الصحراء لكني نبت على جوانبها كلاما، قال الكلام كلامه ومضيت، لم أحفظ سوى الإيقاع، أسمعه وأتبعه وأرفعه يماما في الطريق إلى السماء، سماء أغنيتي. أنا ابن الساحل السوري أسكنه رحيلا أو مقاما بين أهل البحر، لكن السراب يشدني شرقا إلى البدو القدامى، أورد الخيل الجميلة ماءها وأجس نبض الأبجدية في الصدى وأعود نافذة على جهتين، أنسى من أكون لكي أكون جماعة في واحد، ومعاصرا لمدائح البحارة الغرباء تحت نوافذي، ورسالة المتحاربين إلى ذويهم، لن نعود كما ذهبنا، لن نعود ولو لماما. لا أعرف الصحراء مهما زرتها جسها، وفي الصحراء قال الغيب لي اكتب، فقلت على السراب كتابة أخرى، فقال اكتب ليخضر السراب، فقلت ينقصني الغياب، وقلت لم أتعلم الكلمات بعد، فقال لي اكتب لتعرفها وتعرف أين كنت وأين أنت وكيف جئت ومن تكون غدا، ضع اسمك في يدي واكتب لتعرف من أنا، واذهب غماما في المدى. فكتبت من يكتب حكايته يرث أرض الكلام ويملك المعنى تمام. لا أعرف الصحراء لكني أودعها، سلاما للقبيلة شرق أغنيتي، سلاما للسلالة في تعددها على سيف، سلاما لابن أمي تحت نخلته، سلاما للمعلقة التي حفظت كواكبنا، سلاما للشعوب تمر ذاكرة لذاكرتي، سلاما للسلام علي بين قصيدتين، قصيدة كتبت وأخرى مات شاعرها غرامة. أأنا أأنا هنالك أم هنا؟ في كل أنت أنا، أنا أنت المخاطب، ليس منفى أن أكونك، ليس منفى أن تكون أنا يا أنت، وليس منفى أن يكون البحر والصحراء أغنية المسافر للمسافر، لن أعود كما ذهبت ولن أعود ولو لماما.